Donc بحال هاد déséquilibre هذا اللي في الراس تاع les Algériens خلى الناس اللي في الجزائر اللي ما خرجوش بزاف، ولا بزاف الجزائر ما خرجوش، c'est normal، الفيزا، ال billet d'avion، كلشي، بزاف ما خرجوش. سما تبان لهم بلي كي تروح للخارج ça y est غادي كلشي ينحلك، وهي c'est faux، c'est complètement faux. هي كاع هي ما نكذبش عليك، déjà كاين زوج تاع الصوالح نقولهم لك اللي خلوا الواحد ي échoue، يخسر في الخارج. نقول لهم تمتم. الحاجه الاولى c'est que déjà في الخارج صعيبه، اولا صعيبه، même كنت تكون زايد هنا وكابر هنايا وعندك والديك هنا وجدك هنايا، déjà صعيبه. هنا راه عندنا، bon راني هنا عند حدا في ال parking تاع ال supermarché، ولا لو كان تجي تشوف ال site تاعها مثلا تصيب بلي دايرين des offres d'emploi. كان تدمر une offre، تدمر ال CV تاعك عندهم باش تخدم، تصيب بالك هذيك l'offre d'emploi اللي داروها offre d'emploi تاع ميزيريا، ياك تاع خدمة زعما تاع ميزيريا، تصيب بالك راهم 600 personnes، راهم 600 personnes دفعوا ال CV تاعهم. وين تبان في 600 personnes؟ même كون نقولوا انت تكون خير منهم، وين غادي تخرج؟ وين غادي يشوفوك انت؟ فاهم؟ les chances تاعك، الاحتمالات باش تدي خدمة sont في الوقت اللي انا نحكي له هذا راهم voisines de zéro. هذه اولا déjà. ثانيا عندنا حنا الجزائريين كاين بزاف اللي في الجزائر ينوض على 12، يلعب الدومينو تاع الوحدة تاع الليل مع صحابه، يدخل شاد بنكي مع هكا، d'accord. ومن بعد عندهم العقلية تاع حنايا الحكومة ما دارتلناش، الدولة ما دارتلناش. حنا الدولة دارت لنا هنايا. اش دارت لنا الدولة هنايا؟ الدولة دارت لنا هنايا بلي la majorité تاع الربح تاعنا، تاع الدراهم اللي ندخلو، نعطوهم للدوله، فاهم؟ في الجزائر تبغي تحفر بير روحك زعما روحك زعما باش تطلع الماء. في مستغانم داروا لهم برنامج كيما هكا، تبغي تحفر بير الحكومة تخلصك 70 مليون في البير، فاهم؟ دير dossier تحفر البير روحك وهما يخلصوك فيه، فاهم؟ هنايا تبغي تحفر بير شي يقول لك؟ يقول لك الماء اللي يجي تحت الارض تاع الدوله، تبغي تحفر بير تخلص، تعطيني دراهم. هاش دارت لنا الدولة هنايا، فاهم؟ العصا في les États-Unis وصل واحد les États قال لك الماء تاع النو اللي يطيح تاع النو ما عندكش حق تلمه، تاع الحكومة هذاك، تاع الدوله، تبغي تلمه خلصنا فيه. voilà شي دايرين الحكومات للشعوب تاعهم. انتوما ناسيينكم. انا نقول لك حاجه، هاد الحكومة تاعنا نقول غير نساونا، غير يفوتونا. كنت مع غير نساني ما باليش وين راني، نجم نطلع حتى القمر، ندير fusée ونوصل للقمر. donc تقول لك انا ما كان تصيبها. donc كيما قلت لك يا اخي روح كيما هكا ويقول لك انا يا bon روح للخارج تسقم لي. لا، c'est faux، نكذب عليك، c'est pas vrai du tout، parce que الا انت في بلادك وما درت والو، الا في بلادك انت داخل عليها رقاد وداخل، اش غادي يدير في الخارج؟ غادي دورها كيما la majorité تاع les Africains، نصهم délinquance، drogue، الحباس معمرين غير بيهم وكلشي. c'est simple، هذا ما كان. donc باش نقول لك لا هنا مليح ولا ماشي هنا مليح، bon ما على باليش. انت خمم انت ايش تكون وخمم est-ce que مليح في الجزائر مليح لك ولا مليح لك ailleurs. ونزيدك même un troisième truc، نزيد نضربك به كيما هكا، نطيح لك ال moral تاع الصح، parce que vraiment نطيح لك ال moral، ماشي ما نطيح لك ال moral باش نطيح لك ال moral، c'est pas ça. يليق تكون واقعي. تنجم اليوم رانا 2012، ينجم يجي بنادم un Algérien للخارج ويربح ويسقم وكل شيء، c'est possible، ماشي c'est pas possible. بصح راني نقول لكم الاحتمال est très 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 faible، très très faible. كاين بعض بني ادم ينجموا يكونوا من الجزائر يروحوا ويربحوا في الخارج، وهذوك بني ادم sont rares. نقول لكم حاجه، ما تلاقيتش مع بزاف منهم في الجزائر، ونظن la majorité راهم يقعدوا مراهم، هذا ما كان، c'est tout. حاجة اخرى ثاني نعطيك، c'est حاجة تاع niveau، c'est affaire تاع niveau كيما هكا. هنايا في الخارج باش تسلك تهضر شحال من langue وتهضرها مليح، ماشي تهضر تاع قال نهضر فرونسيه، تهضر معاه ما تفهم والو. يليق vraiment الا يكون عندك déjà plusieurs langues، هذه اولا. donc تصيب السيد مريح كيما هكا، العربية ما يهضرهاش، يهضر بالدارجه، لا العربية ما يعرفش يهضرها ولا يكتبها ولا لا ماني بو. ايا ويقول لك روح للخارج غادي نسلك، اش غادي يديروا بك؟ غادي يهضروا معاك بالوهرانيه، فاهم؟ هذه اولا. في هذا المضمار هذا، في هذا ال chapitre اللي جبدته تاع ال niveau، زيدكم حاجة اخرى. المستوى هنا اللي قارعوا لك فيه في الخدمة ولا في القراية ولا في الاخر. طالع بزاف على المستوى اللي عندنا احنا في الجزائر. ما يكذبش واحد على روحه. احنا عندنا cabinet ما نعرفش يديروا. تخيل انت تصنع cabinet في الجزائر، تصيب cabinet نص مغيمه فيه. علاه نص مغيمه؟ parce que ما يعرفوش le joint تاع ال cabinet، ما يعرفوش يلصقوه مع ال tuyau، ما يديروش joint بين ال tuyau وال cabinet. ça signifie غير واحد يجبد la chasse حاشاكم، الماء يسيل في الارض. ال cabinet تاع الجزائريين كاع معمرين الماء وريحتهم بول وريحتهم. انا نوريكم cabinet تاكل فيها لا تبغي. Tu comprends؟ ça signifie كون جيت انت خدمتك تصنع cabinet، لو كان جيت plombier ولا لو كان جيت peintre ولا لو كان جيت maçon ولا ما نعرف لك، ça signifie الخدمة اللي راك ديرها فيها في الجزائر عامة كي تجي l'Europe هنا ماشي مقبوله، elle passe pas. ça signifie كون تصيب خدمة تاع maçon ويجيبوا وتجي نهار الصباح تجي الصباح تصيب 500 واحد يقعدوا دايرين كورة باش يكونوا maçon. ça signifie كي انت تولي الخدمة تاعك اللي يخلعوا فيها، يقول لك لا، هذه ما تفوتش. شوف غير les ponts في الجزائر اللي بانينهم les Algériens، راكم لكم cabinet حاجة سهله، نجم نحكم شوية بعيد على هكا. شوف les ponts اللي بناهم les Chinois، اللي بناهم les Algériens. شوف des ponts في وهران، بين الطريق، بين ال niveau تاع الطريق وال niveau تاع ال pont كاين غير متر. ça signifie كون تكون جامع زعما جاي حاط كاع واش ما كاين، زعما جاي كيما هكا راحت بيك l'auto، راك فاهم. ومعدوده في الجزائر على حسب standard تاع l'Algérien، معدودة باللي c'est acceptable، بلي c'est normal. هنايا c'est pas normal du tout، c'est pas acceptable، هنا يجيبوك برا عليها. donc ça signifie كي تجي هنايا كاين un effort دير، هذاك l'effort دير. انا تاني درتها، ما نكذبش عليكم، مانيش نقول لكم انا كنت من لا، هذاك l'effort كاع اللي كنا نديروه كي نخرجوا من l'Afrique، parce que l'Afrique بلاد تاع médiocrité. الواحد يقول الصح، l'Afrique راها تحت، c'est pour une raison، ماشي غير تحت غير هكا. donc يليق لك طلع المستوى تاعك، وهذاك المستوى باش تطلعه تعاود تعلم كل شيء من جديد، كل شيء تعاودها من الاول، فاهم؟ c'est très difficile. وهذا le niveau، هاد différence niveau تخليك شوية شوية حاصل. يجي واحد médecin من الجزائر يطلع هنايا يحصلوه في صوالح ساهلين، اللي باينين هنايا ساهلين يحصلوه فيهم. donc voilà، هذا هو الفرق بين هنا وغادي. donc انت خمم وصاي، شنو نقول لك انا ماشي نقول لك مليح ولا ماشي مليح، انت خمم. de toute façon c'est ta vie، انت حياتك، انا ما دخلني فيها يعني، فاهم؟ mais غير بغيت نعطيك l'information juste وصاي. تهلاو في روحكم.